الرئيس السيسي كان في زيارة سريعة للمملكة العربية السعودية وعاد بعدها إلى القاهرة. كان عندنا أنباء أنه احتمال يستكمل هذه الرحلة إلى أبو ظبي، لكن واضح أن المعلومات لم تكن دقيقة. استقبلوا في المطار سمو الأمير سمو خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز. قبل ما نتكلم على المباحثات، لو تلاحظوا من الصورة أنه الرئيس السيسي كان مستقلا لطائرة مصر للطيران وليس طائرة الرئاسة، وسألنا ليه. الحقيقة أن طائرة الرئاسة في الصيانة، وبالتالي الرئيس طبعا استقل الطائران الوطني مصر للطيران. الحقيقة تاني مرة أخرى العاهل السعودي بكامل الطاقم، الأمير مجرن، الأمير نايف، يعني عدد كبير من المسؤولين السعوديين استقبلوا الرئيس السيسي في المطار. ويعني لو تلاحظوا المباحثات بدأت الحقيقة منذ نزول الرئيس السيسي من الطائرة، والمباحثات بين العاهل السعودي وبين الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي. ثم جلست مباحثات أهم ما دار فيها كان حول العلاقات الثنائية بين البلدين، تأمين باب المندب، المخاطر، المشاكل في اليمن، ما يحدث في سوريا، وأيضا القوة العربية المشتركة، وهي الفكرة التي يعني طرحها الرئيس السيسي وكان في مباحثات مع ملك الأردن الملك عبد الله بن الحسين فيها بخصوصها، وأيضا طرحها على العاهل السعودي.